قلبي شو. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جرمانوس، سنة حلوة يا جرمانو. بنفخها بنفخها؟ لا تنفخ الصوت. لا عشان معذب ورا يوسف، عشان معذب، بس وينه؟ يا عمي شيء عيدك يا جرمانوس، ما انت مرق عيدك من اول امبارح. بس عيدنا شو عيد؟ لا شو هي عيد يا عمي؟ عيد 1 نيسان، عيد الكذب، عيد الكذب العالمي، في اكثر منك حدا بيكذب كجرمانوس. عيدك يا جرمانوس. يوسف اشخصني بالكذب انا، لا تحكي الحكي هذا بخلعك بالبلدي بخلعك. لا كجرمانوس، هيدا انا عامله بايدي. والله هيدا بسموه الكريمة البيضاء، انا عاملها وعملت لك اياه بالكريمه البيضاء. يا عمي يا عمي والله العظيم خجلتنا لك يا يوسف، خجلتنا. هيك هيك بس لايك مشكور كلك ذوق، بس لايك انا على الكريمة انا اللي بعملها في شيء بيعبي لي. اش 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 ورحمة بيي وبيك يا معلم جرمانوس مسميينه ايسر الكريمة بالعالم. كل دول العالم بتجيب تتفرج على جرمانوس كيف بيخفق كريمة. انت بتخفق كريمة؟ لك الحكي وراه ليش كريم شانتي؟ ليش سموه كريم شانتي؟ شانتي؟ ايه ايه كريم شانتي. ايه كنت ابرم يا معلم من دولة ودولة تعلمهم كيف بيعملوا كريمة، وشنطة السفر بايدي يا معلم مشت يقولوا جا كريم شانتي جا كريم شانتي. ورحمة بيي وبيك ليش ايش اسمها crème brûlée؟ مين سماها crème brûlée؟ مين سماها؟ انا مرة وصلت لي ملكة فرنسا. ايه ماري انطوانيت بدها 317 طن كريمة. 317 طن؟ ورحمة بيي وبيك ويشهد علي هالنهار يا معلم، نزلت لك على قنة دجاجات، حوشت البيضات بيجيلوا هاي شيء 170,000 180,000. ايه حوشت لك اياهم، نزلت البقرة يا معلم، حلبتها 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 حلبت يا معلم شيء 9323 رطل بالعدة. رحمة بيي وبيك غربت لك اياها بعدين رشيت له نتفت من هيدا هالبوكينيه يا معلم بلش زق baking powder. اشوفك هيدا هيدا ال baking powder مش يا معلم، وصرت زق لها يا معلم، اغلي على النار وزق اغلي على النار وزق لها يا معلم. هونيك مشوار استعوقتني عشان ساعة يا معلم كانوا مني يركبوا tour Eiffel هونيك الفرنساويين ولاوي معهم دخلوا شافوني استعدوا في جرمانوس جرمانوس دخيلك بس شفنا ال tour Eiffel يا معلم. ايش عملت؟ ورحمة بيي وبيك حطيت لك كتفي ب tour Eiffel يا معلم وتفشت لك هيك ورا زعيبق يا معلم وسنتر. ايش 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 بالوقت ايش كان صاير؟ كانت الكريمة من تغلي على النار تاخرت عليها، لتشت الكريمة احترقت وفعتت لك صوت يا معلم ماري انطوانيت الملكة الفرنساويه جرمانو تكوسا c'est très bon crème brûlée يا معلم، ومشيت يا معلم وعشت ايش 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 ورحمة بيي وبيك. انت يا جرمانوس كنت ايام ماري انطوانيت؟ ورا زلمة ماني هاي كنت انا وياها يوسف ما تخبش حالك كنت مصاحبها. عشان نحكي شوي عن الكريمات، لايك شوف لي دق لي هالكريم طيبة؟ طيبة؟ شوف لي اياها. انت شوف لي اياها وروح. دوق لها شوف. لا انا مش بطالي يعني مش بطالي بس بشكل عام منيحة، بس بدها نتفة غالي كمان بقى. لازم نغليها شوي بعد. ايه دوقها دوقها بعد بلكي لا تتأكد. دوق ايه. لا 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 شو هذا يا زلمة زلمة ايش بتقول؟ لا بشكل عام منيحة بس لازم تغليها نتفة صغيرة كمان بعد بتحمل نار. بعد بدها شوي. ورحمة بيي وبيك بتحمل نار. لك يا جرمانو برحمة بيي وبيك انت احمر واحد بالكريمة. لا تضحك على ورا. ليش؟ لأنه برحمة بيي وبيك هيدي مش كريمة يا جرمانو. شو هذه ورا؟ ولك هيدا صابون الحلاقة. صابون حلاقة يتقل عنا حضرتك بقدر ولا من طعميني صابون حلاقة؟ مبروك عملتها فيك ب1 نيسان يا جرمانو، كل عيد وانت بخير يا جرمانو. وانت بألف خير. خذ بيتك. لك انا حطيت لك الهدية بقلب الجاتو. هدية بقلب الجاتو هني؟ يا جرمانو برحمة بيي وبيك مش أجنب.